السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا متتبعاتي الاعزاء، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو وانتم بخير وعلى خير. قبل ما نبداو نصلوا على رسول الله، صلي وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، امين يا رب العالمين. اليوم جيت نهضر لكم على واحد الحبه اللي هي سميتها حبه الرشاد. كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا. هي حبوب صغيره واللون تاعها يعني كيما البني الغامق. اي واحد راه كيعرف حب الرشاد لان هذا هو الاسم تاعها في جميع الدول العربيه. الفوائد تاعها بزاف، وجيت اليوم ندير لكم واحد الوصفه بها اللي هي فعاله للسعال والبرد، بالخصوص في فصل الشتاء كيكثر فيها يعني نزلات تاع الانفلونزا وديال السعال وديال البرد. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي ندير معكم واحد الوصفه اللي هي فعاله ومجربه مني شخصيا. قبل ما نبداو في الوصفه غادي نقول لكم الفوائد تاع حب الرشاد ونعرفكم عليها. حب الرشاد اخوتي اخواتاتي راه الفوائد تاعها اللي هي عديده بزاف ولا تحصى. من بين الفوائد تاعها هو انها غنيه بفيتامين ه وفيتامين سي، وبالخصوص فيتامين سي غنيه به بزاف. كتنظم نسبة السكر في الدم، كتخفض ارتفاع الضغط الناس اللي كيعانيو من ارتفاع الضغط، وكذلك كتساعد هي فاتحة للشهية الناس اللي كيعانيو يعني من النحافة، فاتحة للشهية. تساعد في تنظيم الدورة الشهرية، وكذلك كتحفز يعني في نزول الحيض، وكتنظم الهرمونات الناس اللي عندهم الهرمونات يعني مخربطه يعني ما منتظماش، هي كتنظم الهرمونات. كذلك مزيانه المراه يعني اللي كتكون يلا ولدات، حيت كتدير زياده في افراز الحليب بعد الولاده للام المرضع. كتساعد في زياده هرمون البرولاكتين، هرمون الحليب اللي هو سميتو هرمون البرولاكتين المسؤول عن افراز الحليب. كذلك تساعد في تطهير الجهاز الهضمي المعوي، الناس اللي هما كيعانيو يعني من يعني الجهاز الهضمي كيكون ضارهم ولا كيكون يعني مثلا خصو تنظيف، هي كتنظفو بواحد الطريقه اللي هي رائعه. كذلك كيحارب الاسهال، الناس اللي كيعانيو من الاسهال يعني ما يكثروش منه، بالنسبه للناس اللي عندهم الامساك ما يكثروش منه باش ما يجومش الامساك المزمن. كذلك كتعالج الانيميا لانها غنيه بالحديد، وكذلك وهي سريعة الامتصاص. كذلك كتساعد في تقوية الذاكرة، الناس اللي كيعانيو من الزهايمر والناس اللي كيعانيو من النسيان معلومة بحب الرشاد باش ما يبقاوش ينسوا بزاف. وكذلك هي غنية بالبروتينات. الناس اللي عندهم سوء التغذية، بالنسبة للناس اللي عندهم سوء التغذية معلوم غير يديرها. اكثر حاجة كنديرها انا مع هاد حب الرشاد هو هذا البلبوله ديال الشعير. كطيبوها غير مع الماء، ما كطيبوهاش مع الحليب، غير مع الماء، وكدير واحد الملعقه صغيره معها وكتخليوها حتى كطيب وكتشربوها. هي مزيانه للناس اللي عندهم سوء التغذيه والناس اللي عندهم يعني السعال والبرد. وكذلك كيف ما قلت لكم هاد البذور يعني غنيه بفيتامين سي. الناس كيف ما كتعرفوا مع هاد الوباء كيكون يعني الناس محتاجين بزاف الفيتامين سي باش يرفعوا المناعه. ما عليكم غير هاد البذور. المهم انا الوصفه اللي غندير معكم اليوم هي للسعال والازاله البلغم. الناس اللي كيكون عندهم السعال كيكون عندهم الصدر عامر بداك البلغم، كيفاش يتخلصوا منه بكل سهوله يعني بلا ما ياخذوا واحد، بلا ما يكون عندهم واحد المجهود باش يخرجوه. كتشدوا واحد ملعقه صغيره من حب الرشاد على هذا الشكل هذا، على هذا الشكل. كديروه في واحد الكاس وكتكبوا عليها الحليب. ديروا واحد نص كاس تاع الحليب بحال هكا، نص كاس تاع الحليب صافي. كتخلطوها مزيان. هاد القضيه كديروها بالليل، كديروها بالليل وكتغطيوه هاد الكاس هذا مزيان، وكتخليوه حتى للصباح. في الصباح على الريق قبل ما تفطروا
غتلقاو هاد حبرشات غتلقاو تنفخ وطلق داك الزلال ديالو. تما فين كينسير داك الزلال ديالو هو اللي كينقي الصدر، وهو اللي فيه كل شيء، هو اللي فيه جميع دوك الفيتامينات. هذه هي الوصفه الاولى، كديروا في الحليب وكديروا في الليل، والغد اللي في الصباح كتشربوا على الريق. كديروا لمده 3 ايام حتى 4 ايام. عاوتاني كاينه طريقه اخرى كنديروا مع الماء. انا راه درتو البارح مع الماء، نوريكم دابا كيفاش جا. هانتوما شوفوا داك الزلال ديالو، نقرب لكم داك الجيلي ديالو الا كيبان لكم. هذاك الجيلي ديالو هو اللي فيه الفائده. المهم هادي انا درتها مع الماء، كنشد ملعقه بحال هكايا. ملي كديروا ديك الحسوه ديال الشعير تبغوا تاكلوها، غديروا واحد المعلقه بحال هكايا بالجبانيه ديالكم وكتاكلوها. هاد الطريقه هذه تقدروا ديروها بحال هكايا، وديروها في شي قرعه ديال الدجاج، وديروها في الثلاجه. فيما تجيو ديروا الحسوه ديروا واحد معلقه صغيره في الجبانيه وتاكلوها. راه حب رشاد منقي خطير للرئه، وحتى بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الربو والسعال المزمن. وهاد القضيه تاع الحليب راه انا مجرباها، كيف ما قلت لكم كانت الوالده كديرها لينا فاش كنا صغار، ودابا انا كنديرها لوليداتي. واللي تعموا الفائده بارطاجيو هذا الفيديو باش ان شاء الله كاع الناس اللي كيعانيوا من السعال، والناس اللي كيعانيوا من نقص فيتامين سي، الناس اللي كيعانيوا من ارتفاع الضغط، الناس اللي كيعانيوا من ارتفاع السكر، الناس اللي كيعانيوا من سوء التغذيه، بارطاجيو هذا الفيديو لتعم الفائده ويكون عندكم نتوما الاجر ان شاء الله بحول الله. والى فيديو لاحق، دمتم في رعايه الله وحفظه، مع السلامه.